Salut mes amours, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم جيت لكم une nouvelle vidéo اللي غادي نوريكم فيها كيفاش درت لهاد le make-up اللي basé sur un smokey eye orange marron grenat بحال هكاك mais très simple et très facile à réaliser. Donc اول حاجه كنبدا بها هي la base de maquillage ديال فلورمار. ضروري ولا بد من une base de maquillage. Après كنستعمل هاد لو ستيك فاونديشن ديال ميك اب ريفولوشن سميتو فاست بيس في لا ريفيرونس F12. دونك جيستومب بيان هاد لو فون دو تان بلو بانسو ديال ريل تكنيك اللي كيعجبني بزاف افيك كوا جابليك مي فون دو تان. ابري غادي نستعمل هاد لونتيسير ديال كونسيل اند ديفاين ديال ميك اب ريفولوشن ميم في لا ريفيرونس C8. كيفما كتشوفوا ديرنييرمون ولا عندي دي سير مع القرايه مع الخدمه مع النعاس مابقيتش كنعس بزاف دونك جي اوبتي بور هاد لونتيسير هذا خفيف وظريف و en même temps il s'estompe très bien ما كيبانش بلي دايرين ان لونتيسير. دونك جابليك هاد لونتيسير هذا بعد لو بانسو ديال ويل تكنيك اوسي. سي ان بانسو اللي هو رطب بزاف et en même temps ما كيخليش دوك لي تراس ديال le pinceau ولا ديال الصغيبات اللي في البانسو. Après donc باش ما نخليش هذاك لونتيسير بحال هكاك بريون اي تو je veux bien le matifier ou en même temps la durée ديالو طوال يعني يبقى ليا مده طويله في مثلا نهار كامل. دونك كنستعمل هاد لا بودر ماتيفيونط ولا لا بودر ليبر ديال كوفر مارك. كيفما كتشوفوا كنستعمل هاد لا بودر بزاف واخا لا كولور ديالها بيضه مي فريمون زوينه بزاف. هذاك لو بلون ما كيبانش ولا حتى شي حاجه ملي كتحيدوا هاد لا بودر ما كيبانش كاع بلي كنتو دايرين اون بودر. ابري دونك جي فولو فير واحد شويه ديال لو كونتورينغ اللي يكون خفيف ظريف يعني ما يبانش ما يجيش معيق ولا حتى شي حاجه في الوجه. دونك خديت هاد لا باليت ديال برو اتش دي ديال ميك اب ريفولوشن. خديت اون كولور اللي تكون ان بو فونسي ماشي بزاف شويه اي جو لي ابليكي بان بانسو ديال كونتورينغ. دونك هذاك خديته من مينيسو. ابري غادي نستعمل هاد لا باليت ديال الفنه الغزاله كيفما كتشوفوا شحال زوينه بزاف لي كولور ديالها. دونك هاد لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن في لا ريفيرونس ميراج. دونك استعملت هذيك لا كولور اورانج ان بو فونسي. استعملتها بان بانسو ديال فوق العينين يعني ديال اي شادو اللي غادي تكون فلافي يعني فيها لي زغيبات بزاف او ميم طون رطيبين كمسا كان استامبي من برا لداخل وغير بشويه. ابري دونك خديت اون كولور اللي هي فونسي سيتي ان غرونا ماروني بحال هكاك. دونك خديته بان بانسو اللي هو شويه قاصح دونك بور لابليكي في الوسط ديال العيني اي en même temps نجرو من برا لداخل كومسا هذيك لا كولور كتدمج يعني دوك لي دو كولور كيدمجوا. دابا جو برون لو بروميير بانسو اي كندمج به كلشي كومسا ما كيجيوش دوك الهارش لاينز يعني ما كيجيش اون كولور فونسي اي اون اوتر يعني بحال اون كولور في الشرق وحده اخرى في الغرب كيجي داكشي مندمج زوين. دونك هادوك لي كولور نيت اللي درت فوق عيني استعملتهم بان اوتر بانسو اللي هو بلا تحت من عينيا كومسا باش كيجيو دي كولور اللي هما مندمجين وزوينين. ابري جي بري اون كولور اللي هي دوري في الدمعه ديال العين. دونك لا جي بري ان ماسكارا اللي هو مون بريفيري اللي هو ديال لوريال مليون سي فوليوم مليون لاشز وي. دونك جاي هذاك لو ماسكارا اللي كيعجبني بزاف. ابري بور ريشوفي مون تان و باش نثبت ان ميم طون لو كونتورينغ خديت هذيك لا بودر برونزون ديال جوردانا بان بانسو ديال كونتورينغ. alors là j'ai mis mon fard rouge préféré اللي هو هذا ديال ماك في لا ريفيرونس كوبر تون. دونك سي ان فار rouge اللي هو في اورانج غادي الغوز بحال هكاك مي سي بلوتو نيود يعني كيجي زوين بحال هكا. اي هذا محبوب الجماهير هو هذا الهايلايتر هذا اللي كيحمقني بزاف فريمون لي تري بيغمونتي il n'est pas cher du tout. يعني البنات الا ما عندكمش هذا الهايلايتر غير سيروا خذوه زعما نصيحه مني ولا المهم جو فو لو ريكوموند فيفمون.
alors كنديرو في تشيك بون و en même temps في الجهه ديال النيفي. اي وياكم ديروا الهايلايتر في نيفكم كامل، ديروا الهايلايتر غير في لو بو دو ني والفوق، ما تاخذوش السطر كله تمشيو به باسكو سي موش. Après je prends la couleur nude puisque درت فوق عيني chargé اللي هو un tout petit peu foncé على العاده، donc je préfère un rouge à lèvres اللي يكون nude comme ça كيعطي واحد الجماليه لفوق عيني. donc هذاك le rouge à lèvres ديال ميك اب ريفولوشن في la référence chauffeur. et là je mets un gloss ديال سميت لا مارك Miss Europe, donc c'est un gloss اللي هو doré سميتو Miss Europe. et voilà le look final, j'espère يكون عجبكم و j'espère تعاودوا ديروه et je vous fais de gros bisous à la prochaine vidéo inchallah. Bisous.